بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. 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 ووضعنا عنك وزرك. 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 كافستين. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك. الذي أنقض ظهرك. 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 ورفعنا لك ذكرك. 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 فإن مع العسر يسرا. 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 إن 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 مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. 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 وإلى ربك فارغب. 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 صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.